الله أكبر. تدمير طائرة ميج. وهذه ألسنة اللهب من حطام الطائرة في مطار حلب الدولي يوم الأحد 5/8/2012. لواء التوحيد. لواء التوحيد قادمون. يا بشار سنعدك بالمزيد بإذن الله. الله أكبر. وهذه استراد الرقة المطار. الله أكبر. هذه ألسنة اللهب تتصاعد من الطائرة. مدينة حلب. سنعدك بالمزيد يا بشار، سنعدك بالمزيد بإذن الله.